Alors بالنسبة للمقادير راه ساهلين. شنو استعملنا؟ استعملنا 200 مليلتر ديال الحليب ودرنا فيهم، alors هادي ماشي الحية الناشفه حيت ما تخليش الريحة بزاف في ال pâtisserie، واخا. 200 مليلتر وواحد تقريبا 3 ديال المعالق ديال الخميره الناشفه. درنا جوج بيضات، 50 غرام ديال الزبدة اللي ذوبنا شي شوية ولكن ما سخوناش، 50 غرام ديال السكر، شوية ديال الملحة ودرنا شوية ديال la vanille، واخا. Donc غنبدا الخميره، يلا hop là. Bon، غنزيدوها ال 500 غرام اللي درنا ديال la farine او ديال الطحين. من بعد غنديرو la vanille. Hop, vas-y, bravo, c'est bon, c'est bon. ولكن 50 غرام ديال الزبدة اللي ذوبنا ولكن ما سخوناش. Vas-y, hop là. وسؤال اخر، ممكن تصوبوه بلا الغوبو، غتصوبوه بيديكم، غير الخدمة زايدة شي شويه. جوج ديال البيضات و شي شوية ديال الملحة اللي زدنا. Hop, voilà. وغنخلطوا هاد الخليط. السكر هو الاخر اللي عندنا وغنبداو نخلطو اما باليد اما بالروبو بحال اللي بغيتو. بالنسبة la pâte ديالي لونا، بركة من السكر، هي هادي. غنخليها تخمر تقريبا 30 دقيقة وغتجمع ديال ال vanille. بحال هكا كرات صغار وعاد تخليوها تخمر بعد ما عود خمر 15 دقيقه. قليناه الجهة الاولى ومن بعد دابا دورنا الجهة الثانيه.